كده كويسة. يجي هذا أول مرة لازم لازم تاني مرة صح؟ بعدين ايه. أول مرة لازم في شوية صغير شوية برد. ايه. ऑटोमेटिक मशीन है शोरमा की. شوف هلا كويس يجي صح؟ كم هذا هو ممكن؟ هذا كلام شركة هذا 70. ايوه مرة بعد. خلص كده صح؟ كفاية ايوه. أعطيه شوية. جزاك الله. مستوي بس شوية عشان خطير. مستوي هذا بس. اي كويس. والله ده واحد حبة. जी यासर भाई ये देखें शोरमा की मशीन. शुक्रा. ها؟ كمان يمكن؟ لا شكرا. أتي ترشي 2 حبة أنا شيل. شيل. هذا صفحة ثاني ما في أنا. أبي أنا بعدين كنت بجيب موجودين سواء في شوف هذا لين ما في. علينا هذا بس صفحة ثاني. عاجي. هذا الثاني برا ما في. هذا صفحة صفحة فريانة هناك بعدين بنجيب كله في سوا بعدين صح؟ ايوه. بس هذا الثاني نفر برا ما عندنا. يا سلام يا سلام. ما يجي أنا يجي ما يا سلام. أهلا بك. كيفك يا أحمد؟ كويس؟ كيفك يا سيد رواد؟ تمام. अफजाल भाई क्या हाल है? ठीक हो सर जी? सर जी मंत्री. ये पिज़्ज़ा बनाने की मशीन. हाँ जी बाबर अली शोरमा खाने हैं भाई. चलो इंशाल्लाह. ओके अल्लाह हाफिज़.